بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله. اليوم وصلتنا تشكيلة من بغبغاء الدرة، الحمد لله بفضل الله. طبعا كلياتهم من البر، يعني شبه متوحش يعني. وتم تأليف بفضل الله عز وجل، تم تأليف 3 لحد الآن. الفيديو الجاي إن شاء الله اللي تم تأليفه بفضل الله عز وجل. طبعا الدرة أنواع كثير، النيبالي والافريقي والهندي، وفي منه بيحكوا الامريكي اللي هو النيبالي نفسه، بيحكوا له الذرة الامريكية. طبعا اذا كان عمره 4 شهور 5 شهور 6 شهور، الذرة الهندي هو اذكى نوع بين الانواع. اذا بده الانسان يخلي الذرة يتكلم، فهو ببدأ من 4 شهور و5 شهور و6 شهور تدريبه على الكلام فقط لا غير. اكبر من هيك